بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الأعزاء، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير وبسلامة وبصحة جيدة وفي أحسن حال. أنا محمد حسين، أهلا بيكم في قناتكم Earn CMA for Free. حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن نصائح مهمة جدا قبل ما تدخل الامتحان للناس اللي داخلة تمتحن الويندو ده أو في الفترات الجاية. يعني بتكلم نصائح بوجه عام. أول حاجة، انت لما تبقى رايح الامتحان، اول حاجة تكون مذاكر كويس ومراجع المنهج، وليلة الامتحان تكون نايم كويس وما تحملش هم اي حاجة. تكون نايم كويس وصاحي بدري او صاحي وقت ما بتصحى، ما تعملش اي حاجة غير طبيعية. واكل كويس، شارب كويس، وتتكل على الله وتروح تمتحن. بالنسبة للناس اللي بتفكر انها ممكن تاخد اكل معاها في الامتحان، طبعا الحاجات دي كلها ممنوعة. انت لو خدت معاك اي حاجة بيسيبوها بره في اللوك بوكس، ما بتاخدهاش معاك جوه. حتى ازازة المية بياخدوها منك، ممكن تحطها فوق اللوك بوكس لو انت عايز بتعطش او كده تخرج تشرب وترجع تاني. بس كل حاجة محسوبة من الوقت بتاعك. فتفطر قبل ما تروح، اه، وانتوا اصحاب الكرامة حمامك، مظبط دنيتك، رايح ما فيش اي حاجة في بالك خالص غير انك تبص في الاسئلة تمتحن. اللبس تلبس اي حاجة، اي حاجة تكون comfortable معاك، بتبقى مستريح وانت لابسها. تلبس بقى ترنج، تلبس جلابية، تلبس قميص وبنطلون، اي حاجة ما تبقاش ماسكة عليك علشان ما تزهقكش وانت قاعد، لان انت هتفضل قاعد 4 ساعات في الامتحان. ال ال الديسك هناك، البيئة هناك، الانفايرمنت كويسة جدا. يعني انت هتخش التكييف ممتاز، سواء انت في الصيف او في الشتاء التكييف هناك رائع جدا. الديسك نفسه كومفورتبل جدا معاك، الكيبورد كويسة، الشاشة كبيرة، الكرسي مريح، قاعد دنيتك تمام وكويسة وكل حاجة. ما تعملش اي حاجة مش طبيعية. يعني انت لو مثلا فرضا ان انت مش متعود تشرب نسكافيه، ما تجيش تقول انا هشرب نسكافيه قبل ما اروح الامتحان. انت ممكن بطنك تقلب. لو سبت اللجنة ورحت الامتحان، العداد بتاعك بيعد. انت الامتحان بتاعك 4 ساعات. ال4 ساعات دولت متقسمين 3 ساعات للام سي كيو وساعة للإيساي. لو فرضا ان انت خرجت في النص بينهم دوت من الوقت بتاعك، يعني ال4 ساعات هتفضل قاعد بتحل. وعلى فكرة طول ما انت بتحل مش هتحس بالوقت، انت تفاجئ ان الوقت خلص. تحس انت قعدت يجي نص ساعة مثلا، مش هتحس بالوقت. تمام. طيب، يبقى اللبس، الاكل، الشرب، وانت داخل اللجنة في عملية الادميشن طبعا في تفتيش. هيفتشوا جيوبك، يفتشوا الشراب، الحاجات دي. تاخد معاك الهوية بتاعتك، يا اما تاخد معاك الباسبور، يا اما تاخد معاك كريدت كارد مع بطاقة الرقم القومي. هم عايزين حاجة فيها صورتك وحاجة فيها اسمك بالانجليزي. لو عندك جواز سفر يفضل، يعني ما عندكش جواز سفر تاخد الكريدت كارد بتاعك مع بطاقة الهوية بتاعتك، سواء الرقم القومي أو هوية لو أنت في دولة أخرى غير مصر يعني. الآلة الحاسبة تكون آلة سيمبل جدا 6 فانكشن. ما بياخدوش الآلة الساينتفك بتاعت الثانوية العامة دي، ما بياخدوهاش. الآلة اللي أنت المفروض تروح بيها آلة سيمبل خالص، فيها جمع 6 فانكشن، جمع وطرح وضرب وقسمة وخلاص. يعني ممكن تجيب آلة زي دي، طبعا أنا مش هعمل دعاية لحد، بس آلة زي دي تجيبها بقى كاسيو، تجيبها موديل تاني. يفضل اللي انت تجيبها بدري علشان ايدك تتعود على الامتحان. يعني ما تجيش تقول انا هشتري آلة قبل ما اروح الامتحان، لا. انت تجيب الآلة من بدري وانت بتذاكر دلوقتي وانت بتحل في البيت، تتعود عليها، تتعود على طريقة الكتابة، تبقى سهلة معاك. علشان وانت رايح الامتحان مش تقعد تدور فين. ممكن تكتب وانت قاعد تكتب هنا، ممكن تكون بتكتب بايدك الشمال او بايدك اليمين على الكيبورد، على الآلة الحاسبة يعني. تعرف تكون كومفورتبل معاك يعني. فالآلة تجيبها من بدري، وتجيب آلة تكون فيها تو واي باور، يعني يكون فيها مصدر للطاقة الشمسية زي كده مثلا. يكون فيها مصدر للطاقة الشمسية بجانب الباور الأصلي بتاعها، البطاريات تعيش معاك. ممكن تقعد 3 4 سنين
بدون ما تفكر اصلا اللي انت عايز تجيب لها بطاريات. فالآلة الحاسبة دي موضوع مفروغ منه. لو ما خدتش معاك آلة حاسبة، يا اما هناك بيدولك آلة صغيرة كده تبقى زيها رخمة شوية، يا اما انت تستعمل الكيبورد بتاعت الكمبيوتر، وده مسموح. طيب انت دخلت الامتحان، سواء امتحانك كان من الساعة 1:30 او امتحانك كان الصبح الساعة 9، مجرد تروح الامتحان بدري عشان تاخد على الجو الاول، تستريح من الطريق، عشان ممكن هتركب مترو، هتنزل تمشي شوية، هتتعب. ما تبقاش داخل راهب المكان، لا تروح الاول بدري، تقعد بره في الاستراحة، تاخد على الجو بتاع، تظبط امورك، خلاص تروح تتكل على الله، تدخل. ساعة ما يبدأوا يندهوا على اسمك تدخل، تتفضل تروح المكان اللي هتمتحن فيه. في ناس أجلوا لها الامتحان علشان التباعد الاجتماعي، في ناس دخلوا امتحانهم شغال، يعني هيمتحنوا ان شاء الله. ربنا يوفقكم كلكم يا رب. هتخش تمتحن. اول حاجة ساعة ما تدخل اللجنة تتأكد من الشاشة، تبص على الشاشة تشوف اسمك، وتشوف الرقم الكونفirmation نمبر بتاعك، او رقم الاشتراك بتاعك بتاع الاي ام اي، تتأكد ان اسمك هو اللي انت هتحل بيه. تمام. وانت داخل هما بيدولك 4 ورقات، بحيث ان انت ممكن تكتب فيهم القوانين او تحل فيهم على حسب ما تشخبط فيهم يعني. طيب يفضل الورق ده تحل فيه او تكتب فيه بالترتيب. يعني انت اول ما دخلت الامتحان بيجي لك في ربع ساعة كده تعريف شاشة الامتحان دوت، النكس ده، البريفيوس ده، الفينيش ده، يقعد يدي لك تعريفات معينة في الشاشة اللي قدامك. لو انت عملت لها سكيب هتبدأ على طول امتحانك، حتى لو الساعة 1:30 لسه ما جاتش، فما تعملهاش سكيب، سيبه شغال. تمسك الورقة، تقوم جاي قاسمها نصين كده بالطول، تقوم جاي قاسمها نصين عشان ما تقعدش كل شوية تقول لهم عايز ورق. تقوم جاي كاتب القوانين الخاصة بالفاريانس، الحاجات اللي انت بتنساها او بتتلخبط فيها تكتبها اول ما تدخل. يبقى اول حاجة هتكتبها القوانين. عايز بقى تبدأ على طول تبلش في الامتحان، توكل على الله، اعمل فينيش وابدأ امتحانك. ماشي. بدأنا الامتحان ديت. بص معايا في الشاشة ديت، الشاشة بتاعتك بتاعت الامتحان، هيبقى امتحانك كده بالظبط نفس الشكل ده. هنا التايم ليفت اللي فوق ده الوقت، وده البروجرس بتاعك الأسئلة اللي انت بتحلها. والله لو انت شاطر في النظري اكتر من العملي، طبعا في اسئله بتبقى تايم كونسيومينج، خاصه الاسئله العملي، ابدا بالاسئله النظري. والله انا السؤال الاول نظري حليته، التاني التالت، جيت هنا ده عايز حل سكيب، عايز حل سكيب، ده سؤال نظري. انا طبعا مش بحل، انا بعمل كده، بعمل نيكست. ما انا بوريكم مثلا مثال يعني. خلاص عملت نيكست. ايه ده السؤال ده مش عارفه، ممكن اعمل له فلاج، ريد فلاج. بيبقى هنا علامة حمراء كده، بحيث ان انت ممكن ترجع له تاني على طول. السؤال اللي انت حليته بياخد علامة سودا زي كده، بياخد علامة سودا كده. انما السؤال اللي انت مش عارفه بيبقى بدل الاخضر دي تعمل عليه فلاج، تتك هنا عليه يعمل لك فلاج. السؤال ده عارفه، ايوه ماشي اوكي اوثرايزيشن. السؤال ده عارفه ماشي احله. طيب السؤال اللي انا مش عارفه ممكن اسيبه فاضي زي كده، ممكن اسيبه فاضي او ممكن اعمل له فلاج. طيب هنا خلصت النظري كله، ماشي. احل الاسئله كلها، ما اسيبش ولا سؤال فاضي، يعني كل الاسئله لازم تتحل. ماشي يا شباب. احل الاسئله اللي انا عارفها الاول. الاسئله الصعبه طبعا اسيبها في الاخر. لما يكون في سؤال نظري احله الاول في دماغي، السؤال دوت عايز ايه، السؤال ده معناه كذا، عايز كذا، وبعدين ابص على المالتيبل تشويس. يبقى لما احل السؤال في دماغي وبعدين ابص على المالتيبل تشويس الاقي الاجابه قدامي، يبقى هي ان شاء الله الاجابه الصح. ما اقعدش اقرا السؤال والاجابات بعدين افكر كده. يبقى انت لازم يكون عندك اداره للوقت، وطول ما انت بتحل تكون عينك على التايم اللي بيعد العداد ده، تكون عينك على التايمر ده. طيب خلصت حل، خلصت كل الاسئله. انت طبعا ممكن بتكون مش بتنقل من القائمه دي، بتكون بتعمل نيكست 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 نيكست
ماشي، خلصت حل خالص، وصلت للسؤال 100. ف انت انت شغال طبعا بتعمل نيكست نيكست نيكست. ساعة ما بيجيلك هنا عند السؤال الأخير وتعمل عليه نيكست، بتجيلك رسالة بتقولك اللي انت في أسئلة سايبها فاضية أو في أسئلة عامل لها فلاج. في ناس ما بتقراش الرسالة دي، تبقى شغالة عمالة تعمل نيكست على طول، عمالة تعمل نيكست نيكست في كله. على فكرة 100% فوق دي مبتبقاش 100%، لما بتخلص حل 100% دي بتكون 66%، لما بتخلص حل كل الأسئلة. فما تتزاولش لما يكون 66%، لأن في تاني 34% في الإساي. فما تتزاولش لما تقول ايه ده انا حالل كل حاجة، وتقعد ترجع وتروح وتيجي وتقول ايه ده في سؤال في أسئلة مش سايبها على ما تنده حد يجيلك وبتاع. لا. طيب، بالمناسبة وانت داخل الكمامة اهتم بالكمامة، لازم الكمامة يا جماعة وانت داخل الامتحان. ولو انت نزلت الكمامة عن انفك وانت بتحل، بيقفلوا عليك الشاشة من بره، بيبقوا شايفينك، المكان مراقب، بيقفلوا عليك الشاشة. لو نزلتها مرة تانية او 3 مرات تقريبا، خلاص الامتحان بتاعك بيتكنسل وبتروح عليك الفلوس، تضطر تحجز وقت تاني. يبقى لازم يكون الكمامة ما تقلعهاش خالص. بالتالي دلوقتي وانت بتذاكر في البيت تتعود ان انت تلبس الكمامة فترات طويلة. يعني وانت بتحل في البيت لابس الكمامة بتاعتك، ممكن تلبسها كل يوم ساعة، تتعود ان انت تلبسها فترات طويلة. لو الكمامة بتوجع لك ودانك، ممكن تجيب القطعة البلاستيكية دي اللي بتبقى ماسكة الكمامة من ورا، بحيث انها ما توجعلكش ودانك. تمام. طيب، خلصت الحل كله وعملت نيكست، تنتبه للرسالة اللي بتطلع لك. يعني انت شغال بتعمل نيكست كده، بيقول لك هنا ان في اسئلة معمول لها فلاج وفي في اسئلة معمول لها فلاج. لو عملت اوكي بيطلع لك رسالة تانية يقول لك في اسئلة انت سايبها فاضية. لو عملت اوكي خلاص خرجك من المالتيبل تشويس ويدخلك على الاسي. مجرد ما انت دخلت على الاسي ما ينفعش ترجع للمالتيبل تشويس مرة تانية. ماشي. يبقى انت لازم تنتبه من الرسالة اللي بتجيلك، والرسالة دي بتبقى رسالة صغيرة جدا هنا قدامك كده. ممكن في ناس من اللهوجة او من السرعة ما بتقراش الرسالة اللي بتطلع لهم، وانا اعرف ناس شخصيا خرجوا من الامتحان بسبب النقطة دي. قاعد يعمل نيكست وساب اسئلة فاضية، وبعدين قال لك ايه ده لسه ما فتحش والامتحان قفل مني ولسه الوقت شغال. طب ما هو عمال يعمل نيكست من غير ما يبص للتراك، من غير ما يقرا الرسائل اللي طالعاله، في اسئلة سايبها فاضية. يبقى هنا هتحل النظري الاول، بعد كده تنتبه جامد من الرسائل اللي بتطلع لك. لو انت بتعمل نيكست على طول، لما وصلت للسؤال 100 ما تعملش نيكست، ترجع بقى تقوم جاي تفتح القائمة المنسدلة دي وتشوف الاسئلة اللي انت سايبها فاضية او الاسئلة اللي انت عامل لها فلاج، وترجع تحلها تاني وتقراها وتحلها. الاستراتيجية ديت هتوفر معاك على الاقل خالص نص ساعة. يعني امتحان الام اس كيو 3 ساعات، لو انت مشيت بالاستراتيجية دي هتحل الامتحان ان شاء الله في 2.5 ساعة بس. هتوفر معاك نص ساعة حتى بعد ما تراجع. فالاستراتيجية دي مهمة جدا، ادارة الوقت. بعد كده خلصت النظري تخش على العملي على طول، وعداد الوقت يكون قدام عينك. تمام. خلاص خلصت، بتعمل فينش علشان يدخلك على الاسي. طيب تعالوا نشوف الاسي ده قصته ايه. شاشة الاسي بتبقى عاملة كده. شاشة الاسي بتبقى عاملة كده. تيجي انت تفتح الاسي تشوف مطلوب منك ايه. يقول لك عرف مثلا انا ما اعرفش عشان ما حدش يقول انا بعمل شيتنج. عرف الفاريانس ده مين المسؤول عنه او اسبابه. قول لي مثلا مميزات كذا وعيوب كذا، ليميتيشن. بتكتب هنا في المربع الفاضي ده، بتحل فيه بتحل فيه الايه السيناريو بتاعك، سوري، بتحل فيه الاجابات اللي هو طالبها منك. بيجي هنا لما تعمل نيكست يقول لك based on the
لاست سيناريو، ايه اقتراحك او كده، تقعد تدور انت على السيناريو ده. هو قال لي سألني على التعريفات، ايه السيناريو؟ ما فيش سيناريوهات. تيجي انت تتزاول بقى، لا تبص هنا، شايف علامة البي دي اف دي؟ هي طبعا ما بتبقاش هايلايت كده، تلاقي علامة البي دي اف دي بس، ديت هي السيناريو. لازم تفتح الايه، تعملها كليك. لما تفتحها بيفتح لك صفحة بي دي اف، تقرا السيناريو، ولو في كيوردز تكتبها بره. لما تقرا السيناريو ده هتعرف هو عايز ايه، وبعد كده تحل. الاساي بيبقى سؤالين اساي A و B، نموذجين يعني. كل نموذج بيحتوي على 4 أسئلة، أو ممكن 3 أو ممكن 5 على حسب أنت وحظك يعني. حليت السيناريوهات، حليت الأسئلة، ما ينفعش ترجع تاني للام سي كيو. خلصت حل، نظم دنيتك، ان شاء الله بيفيد معاك وقت. حاول على قدر الامكان تكون بطنك فاضية، تكون منظم نفسك، تكون لابس كويس، هدوم واسعة. مفيش حاجة اسمها هدوم ممنوعة، اللي يقول لك ما الجواكت ممنوعة ولا مش ممنوعة. البس اي حاجة، اي حاجة تكون مستريح فيها البسها. انت هتقعد 4 ساعات، بس طبعا مش هتقعد الشورت يعني. ماشي، فظبط امورك وربنا يوفقك، واسترجع كل المعلومات قبل الامتحان بيوم. لكن يوم ليلة الامتحان ده او انت رايح تمتحن، ما تمشيش ماسك مذكرة في ايدك، ما احنا مش في ثانوية عامة يعني. تمشي ماسك مذكرة وقاعد تقرا، وايه ده السؤال ده مهم، ده ممكن يجي في الامتحان، وتقعد تعمل كده وتهرش في دماغك، وهتلاقي نفسك اتلحست ما انتش فاهم، هتلاقي نفسك متوتر ومش هتعرف تحل. يبقى يوم وانت رايح تمتحن ده، صفي ذهنك من كل حاجة. بتاخد بنادول، خد لك حباية بنادول تظبط امورك. لو انت عايز تاخد حاجة تريحك يعني، بس ما تاخدش حبايتين عشان ما يخلكش تنام. تروح نايم كويس ومظبط امورك، وربنا يوفقكم جميعا. كان معكم محمد حسين، اشكركم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.